مرحبا بكم متابعي القناة واهلا وسهلا بكم معايا فيديو جديد. كنتمنى انكم تكونوا دوزتوا بعدا عيد زوين، يعني تكونوا دوزتوا مع الاهل ومع الاصحاب، مع رغم هاد الظروف يعني اللي كندوزو منها. المهم كنتمنى انكم تكونوا دوزتوا وقيته زوينه. كيف ما شفتوا في العنوان، فاليوم غنتشارك معكم الاصلاحات اللي غندير في المطبخ ديالي. عرفتي كنت واحد الحاجه اللي كنت مأجلاها كل مره كنأجلها، ولكن هاد الفتره ديال الحجر الصحي اللي ولا كلشي كيدخل الكوزينه، كلشي ولا كيطيب، اغلبيه ديال الوقت كيدوز في الكوزينه. ففريمون حسينا بالمشكل اللي كاين في الكوزينه اللي هو الضيق ديالها. كيف ما كتشوفوا معايا هذا الفيديو كان عندي قديم في القناه، فاش اول مره تشاركت معكم الكوزينه ديالي. انا الكوزينه هذا الاصلاح اللي غندير فيها هو الاصلاح الثاني اللي بقيت دايره فيها. الاصلاح الاول كان عندي كوزينه ستراتي ديكور اللي كنت لقيت في الدار، يعني في لابارتمون فاش دخلت كانت عندي كوزينه ستراتي ديكور. المشكله ديالها انها كانت يعني لا كاليتي عيانه خايبه، داكشي دغيا كيتهرس. فقررت انني نبدلها. مشيت عند واحد النجار غير في القريعه وصاوبها ليا كيف ما كتشوفوا معايا. يعني درت هذيك الضاله الفوق ودرت لي بلاكار الفوق، درت فيهم المينات اللي ما كنستعملش، وعاد درت دي بلاكار اللي هكا لصقتهم في الحيوطه، ودي بلاكار لتحت، ودي زيتاجير كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكا. المهم حاولت انني على العموم نقادها بواحد الشكل، لان فيها مشاكل هي كثيره. اولا فيها بودره خارجه، فيها بودره داخله، فيها لو بالكون كيجي راه ما كنقدرش كاع نصور فيها بهذا المشكل ديال الضوء. البالكون كله شراجم، يعني ماشي بالكون فيه شرجم، كله داير بالشراجم، يعني ما عنديش فيه الحيط اصلا. حتى داك التحت ديالو انا غير دايره بالالومنيوم، كان فيه غير الحديد، يعني كله بحال غير واحد الخويه بحال هكا. هو زوين مضوي كينفعني بزاف، ولكن الكوزينه كانت الى تيطون انها تكبر، لان فريمون كان عندي مشكل مهما درت يعني ما كانش قادني بهذا المعنى. ففي هذه السلسله ان شاء الله غتكون بمثابه سلسله غنوريكم فيها الاصلاحات اللي درت، ويعني المراحل اللي دازت منهم لا كويزين ديالي. فريمون كانت مرحله واحد المرحله اللي متعبه جدا، كانت اكثر من شهر تقريبا وانا في الروينه، وانا ما نقولش لكم. المهم درت جي صوتي لو با كيف ما كنقولوا، يعني زعمت وبديت، لان كنت خايفه من الروينه بواحد الطريقه ما كتصورش. انا اللي كانت خالعني الروينه ديال الكوزينه بواحد الشكل اللي هو كبير، وفعلا داكشي اللي خفت منه طحت فيه، لان واحد الروينه طحت فيها ما نقولش لكم. الروينه كانت واخا صغيره كانت هازه ليا العجب. ومن كيف ما كتشوفوا معايا اللي غيصاوب ليا الكوزينه، كنقولوا لي بلاكار، هو نجار سي محمد. كنت مشيت معاه هنا المحل، وعاودني من بعد داني للشوروم ديال هادشي فين كيصاوبوا الكوزينات وهذا، وخديت فكره، يعني عطاني فكره على لا ماتيير، يعني لي ماتيير اون جينيرال. لا ماتيير باش غيخدم ليا انا، الفرق ما بين ستراتي ديكور والام دي اف، حيت الناس اغلبيه كيسحبوا الام دي اف انه يعني دوك لي بلاكار اللي دغيا كيخسروا او لا. يعني كاين ستراتي ديكور هذا كلشي يكون فيه مشكل، والناس كيسميوه سميت الام دي اف. اما الام دي اف الكاليتي المزيانه كيف ما غتشوفوا معايا ان شاء الله في الفيديوهات الجايه. فقال لي احسن ام دي اف هو ديال الصبريون. دابا الناس باش كيخدموا دابا هو الام دي اف ديال اسبانيا. المهم داني للشوروم، وراني هكا لي موديل ديال الام دي اف، البريون، المات، الاف بوا، اللوينات تقريبا كاملين. وراني عطاني فكره حتى على الرخام، حتى على الجرانيت، الاثمنه. زعما عطاني معلومات اللي هي كثيره بزاف، وبديت كناخذ يعني افكار. كيف ما قلت لكم، يعني حاولت ما امكن اني ناخذ معلومات كثيره وندور ونشوف. واللي زاد قنعني اكثر هو ان محمد هو نجار، وباستطاعته انه يصاوب كوزينه كلها ديال العود، ولكن مع ذلك صاوبها ام دي اف. يعني وراني لا كويزين ديالو اللي صاوب، وفريمون عجباتني بزاف. دار فيها هو جوج الالوان، وهادشي اللي كنت غندير حتى انا. المهم ما نحرقش لكم المراحل، غنخليكم تكتشفوا معايا في هذه السلسله هذه الشكل ديال الكوزينه، كيفاش قدرنا نعالجوا المشاكل اللي فيها عيوب كثيره كيف ما قلت لكم، لان ما كانش فيها الحيط. وداك الحيط اللي كان ريبناه باش نشركوه مع البالكون، وبقى لي مشكله فين غنديروا لي بلاكار، كيفاش غادي نقادو. المهم هادشي كيفاش ناميناجيو كلشي هادشي بمساعده جليجي مشكور، بمساعده جليجي عبد الرحيم، كنوجه ليه تحيه كبيره من هنايا، تعذب معنا، بمساعده محمد النجار حتى هو سي محمد. يعني عاونوني بزاف وعطاوني افكار. جلسنا درنا دي كروكي بحال هكا، رسمت مزيان، ترسموا مزيان، تفرجوا فيديوهات، تشوفوا المشاكل، تحاولوا تقادوا داكشي كله، تحطوا لي بوين سور لي زي كيف ما كنقول لكم. عاده تزعموا هادشي كيبقى كيف ما قلت لكم هو الفينال. مما انا جيت غير باش ناخذ كيف ما قلت لكم فكره ونعرف الفرق. هنا كيوريني واحد الجرانيت حمقني، كون كانوا عندي لي مويان هو اللي كنت غادي ندير. هذا كان ليا سميتو
سوليستون ولا ماشي حاجه بحال هكا. المهم واحد النوع ديال الجرانيت رائع رائع رائع، داير بحال السيمه ملسه. كيفاش غنقول لكم، واحد الشكل غزال. كنظن داير شي 2500 درهم للمتر، 2500 درهم للمتر، وفيه جوج ديال الالوان اللي حمقوني. كاين هذا لو غري هذا كيجي بحال موشتي، هانتوما بحال مرشوش، ديك الرشه خفيفه، وكنظن سيليستون كنظن سميتو. وكاين في اللون الابيض حتى هو غنوريه لكم، وكيجي رائع، ولكن الثمن ديالهم الناس اللي قادرين ينفيستيو هذا المبلغ هذا ولا عندهم لي مويا ماشي مشكله. مي انا ما نكذبش عليكم، عشقته وبغيته، مي جاني غالي بزاف بزاف. يمكن قلت لكم كاين شفتو في هذا اللون وشفتو في اللون الابيض، وتيوريني هنايا بالنسبه للرخام، تيقول لي زعما الرخايم ان شاء الله اللي غتجيبيه يدير لك واحد، يدير لك هاد لابارتي اللي كتشوفوا معايا هنايا، شفتوها بحال ديال الالومنيوم. هذه كتكون باش يحافظ لك، كتحط تحت الحوض، كتكون تحت الحوض، حتى هي كتسمى اكسسوار بين لي زاكسيسوار ان شاء الله اللي كيكونوا في لي كويزين. خديته حتى هو، ووراني واحد الحفيره كتكون تحت كيف ما وريتكم لتحت في هذا في الجرانيت، باش لما ملي يخرج مثلا من لافابو يطيح من لافابو ما يطيحش فوق لي بلاكار. المهم هادو تفاصيل اللي ضروري تحرصوا عليهم، وغنحاول ان شاء الله نوقفوا عليهم اكثر في الفيديوهات اللي جايه. هذا اللي بغيت نقول لكم، هذا خطير. شوفوا معايا لا فينيسيون ديالو، روعه روعه روعه، حمقني. كنظن كيف ما قلت لكم سميتو سيليستون ولا، المهم الا ما خفت نكذب. المهم هنا كنشوفوا هنايا الافكار، كنشوف كيف ما قلت لكم اللوينات اللي كاينين اللي متوفرين، باش على اساس هذاك اللوان. علاش ضروري هاد الجوله هذه؟ باش على اساس دوك اللوان انايا نختار الزليج. انا ديجا عندي واحد الفكره على الزليج اللي بغيت وعلى اللوان اللي بغيت، ما بغيتش ان شاء الله نخرج من اللوان اللي عندي في الدار. انا كنعشق شي حاجه بلون كاسي، العجيب، الذهبي، البرونز، المارون، يعني هذوك الالوان الترابيه هما اللي كيعجبوني بزاف. فهنا كناخذ فكره، هنا كنشوف الاشكال ديال الجرانيت اللي متوفره، والاثمنه ديالها تقريبا كتبدا تقريبا من 600 درهم 700 درهم، وانتم طالعين بحال هذا النوع ديال الجرانيت هذا كيف ما قال لي مصطفى. وزعما نورمالمون كمنطقي، يعني منطقيا كتبغي الكوزينه تكون سامبل، الزليج يكون سامبل، الارض سامبل، لي بلاكار سامبل، حيت هو شارجي. ها هو اللي وريتكم قلت لكم البنات في اللون الابيض. شفتوا كيفاش كيجي داير؟ كيجي روعه. عاد فكرت كيجي بحال البيطون سيغي. عرفتي داك البيطون سيغي اللي نورمالمون كيديروا في الارض وكيديروا في الدروج، وكيجي بحال هذا الشكل هذا هو هذا النوع ديال هذا الجرانيت هذا. روعه روعه، كيجي غزال وانيق بزاف. شوفوا معايا هنا كيفاش جا مع داك الحوض في النوار، جا فريمون رائع. وهنا كنت كناخذ حتى افكار بالنسبه واش نمشي مع الافي بوا، واش نخرج من الشكل ديال العود اللي نورمالمون انا دائما كيعجبني، حيت كيعجبني انا العود بزاف. فالمهم نتوما غتشوفوا ان شاء الله معايا في الفيديوهات الجايه، غادي تشوفوا يعني غتشوفوا يعني الفكره اللي استقريت عليها ان شاء الله، وغنشارك معكم كل شيء. شفتوا المره فاش كنت مشيت للشركه ديال اللي كاينه في طريق مديونه على حساب الزليج، حتى هي كنت شاركتها معكم. غير دائما كل عام كنطيح في نفس القضيه، انني بحال فاش فيت للزليج لقيت الاختيارات ضئيله جدا، الاختيارات ضئيله. بحال دابا عجبوني بزاف ديال الحوايج من هاد البلاصه نيت ومن بلايص اخرين، وما كنلقاش الميتراج، ما كتلقايش الكميه اللي خاصك، ما كتلقايهاش. كان عجبني واحد الشكل في هذا في البرونز، في الذهبي، باش ندير هذيك بحال ديك لابوند اللي كتكون ديكوراتيف، مي ما لقيتش فيها حتى هي. هنا كنوريكم بالنسبه للستراتي ديكور، وبالنسبه للام دي اف الشكل ديالهم. هنايا كنوريكم هذاك الجرانيت اللي شفنا قبيله، شوفوا كيفاش كيجي داير. وهنايا كنشوف اللوينات اللي كاينين متوفرين، كيوريني هنايا سي محمد مشكور، كيوريني زعما فريمون ملي كيكون معكم شخص حريفي كتهناو، كينقص عليكم اكثر من 70% ديال الخدمه. ملي كتبغيو ديروا هذا الشيء ديروه نتوما كتكرفسوا، كتوحلوا، كتعذبوا بزاف. ولكن ملي تيكون معكم شخص اللي هو عارف شنو كيدير، كيف ما قلت لكم اللي شجعني اكثر ملي وراني الكوزينه ديالو، هو صلح الكوزينه ديالو، وهو اللي شجعني على الفكره. دائما فاش كنا كنهضروا كنبغوا نخدموا اولا هذا، حيت كنصاوب لي حتى واحد البلاكار في بيت الناس ان شاء الله بنوريه لكم. فقال لي ديما تيزعمني على القضيه ديال الكوزينه، ولكن ما كانش عندي شي حاجه اللي فهمتوني اللي تشجعني اكثر. فملي شفت لا كويزين ديالو كيفاش صاوبها، كيفاش قاده هو، مع انه نجار، كنعاود نقول له باستطاعته انه يصاوب كوزينه ديال العود اللي هو، فاختار انه يدير هاد الام دي اف. وكنركز على انه هاد الام دي اف اللي غنستعمل انا هو ديال الاسباني ماشي ديال المغرب.
وكيبقى الثمن يعني على العموم. ان شاء الله هادشي كله غنديروا لكم فيديوهات جايه. خصني غير تنجمع الحساب باش نقول لكم كل حاجه، نعطيكم كل حاجه بشحال تقامت عليا. نعطيكم ان شاء الله، نحاول نعطيكم جميع التفاصيل. واحد الوقت كنت نقيد من مورا ما بقيتش كنقيد، ولكن غنقول لكم داكشي الاول اللي عقلت عليه بالنسبه للحساب. غنقول لكم ان شاء الله كل حاجه وبشحال خديتها، وايضا غنقدر نتشارك معكم حتى شريت بعض الاجهزه. المهم هادشي كله باذن الله. تبعوني في الفيديوهات الجايه، وما تنساوش جيم، وما تنساوش البارطاج. هنا كنوريكم انا غير للاشاره، هادشي كنبارطاجيو معكم للافاده. عرفتي بعض المتابعات كنا غير كنهضروا في الانستغرام اللي كنوجه لهم تحيه كبيره، غير تنقول لها غير بديت في الكوزينه ولا باديه في الكوزينه، كتقول لي عافاك لما شاركي معنا. الله يخليك، راه انا بغيت ندير الكوزينه وما زعمتش وما عارفاش وبغيت ناخذ افكار فقط. هادشي علاش كنشارك. ما نورمالمون نصاوب الكوزينه ونقادها وحتى واحد ما غيسيق ليا الخبر. وعندي فيديوهات اخرى ونقدر ندير اي حاجه، ولكن كنبغي نشارك معكم هذا النوع ديال الفيديوهات هذا باش كلشي يستافد. وحتى الا درت شي خطا او لا درت مثلا شي حاجه انايا ينبهوني ليها البنات في التعاليق، او وفي نفس الوقت كيف لكم نشارك معكم ليكسبيريونس ديالي، باش حتى اللي عنده شي تساؤل او اللي ما فاهمش شي حاجه، يعني كل فيديو ديالي بالنسبه لها يعني كمرجع بسيط. هنا كنوريكم كيف ما قلت لكم العينات اللي متوفره. كاين الناس اللي كيبغيو الافي مات، كاين الناس كيبغيو البريون. هو الفرق ما بين المات انه شويه كيعذب، سورتو الا كانت شي طاش مثلا طاحت او شي حاجه اللي كتلصق كتحفر. اما بالنسبه للبريون فهو زوين، اللي زوين فيه انه دغيا كيتمسح وحتى حاجه ما كتلصق فيه. المهم انا بالنسبه ليا كاين المات الثاني اللي كيجي سامبل، كاين اللي كيجي مزوق، كاين اللي كيجي فيه زوقتو منه، وفيه الوينات كيف ما كتشوفوا معايا من الاشكال والالوان اللي كاينه متوفره. وهنا واحد النبذه كيف ما قلت لكم. صافي يعني فونسيت واقتنعت وخديت افكار وخديت معلومات، وهنا يجي الوقت باش كتريب الكوزينه. هادشي كله قبل العيد، يعني قبل العيد. هنايا كيف ما الناس اللي غيحتاجوا مثلا لي كوردوني ديال زليجي، هو زليجي وكيبني. غنخلي لكم صندوق الوصف. هو نيت اللي كنصاوب ليا الحمامات، فما قدرش باقي نخدم مع شي واحد اخر. كنقول دائما اللي كتعرفوا احسن من اللي ما كتعرفوش. شفت الخدمه ديالو، وبزاف ديال الناس تواصلوا معاه وخدموا معاه وفريمون عجبتهم الخدمه ديالو. وغنحط لكم ايضا حتى النمره ديال سي محمد النجار في صندوق الوصف الناس اللي مهتمين. يعني حيت بعض المرات ما كنحطش النمره وكتقول لي حط النمره، وهذا الشيء علاش من الاول قلت لكم غنحط لكم النمره مع الناس اللي انا بالنسبه لي قلت لكم خدموا ليا وثقه. كنتمنى ان شاء الله الفيديوهات تنفعكم، وغادي نقول لكم سلامه. نطلعكم ان شاء الله في سلسله ديال الكوزينه، وغادي نقول لكم سلامه. نطلعكم ان شاء الله في فيديو جديد.